السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش للسفرة أو لترابيزة صغيرة بوحدة جديدة سهلة وبسيطة، لكن عبارة عن اختراع. لما هنشوف طريقة شغلنا في الوحدة هتعرفي يعني إيه معنى كلمة اختراع في وحدتنا النهاردة. أتمنى طبعا فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا، وزي ما بقول لكم والله انا بعتبرها كلها على بعض كده هو عبارة عن اختراع. الوحدة بتبتدي بسلاسل بداية، وبعد كده بنبتدي نشتغل سطر من غرز الحشو وسطر فوق منه غرز حشو مع سلاسل، بحيث نكون مع بعض 8 فراغات من السلاسل نبتدي نشتغل عليهم الجزء الاخير من الوحدة. وطبعا الجزء الاخير ده هو اللي انا بقول عليه ان هو عبارة عن اختراع. احنا بنفضل نشتغل اعمده رايح جاي رايح جاي رايح جاي رايح جاي، وفي نفس الوقت وانا بشتغل الاعمده دي بنزل اشتغل عمود باتنين لفه، مره اتنين تلاته في سلسله من السلاسل اللي احنا كنا مكونينها، وبكرر ده زي ما احنا شايفين لغايه ما اوصل ان في النهايه خالص ببتدي اكون دائره زي اللي احنا شايفينها دي. ومع الدائره اللي انا بكونها طبعا بيكون نتج عندي كمان مع الشغل مجموعه سلاسل بنبتدي نشبك الوحدات اللي احنا طبعا بنعملها بنفس الشكل ده في بعضها. يلا بينا نروح نشوف هنشتغل وحدتنا مع بعض النهارده ازاي. وفي النهايه طبعا ببتدي اقفلها هنا بغرزه منزلقه، اقفل الشكل الدائري بتاعي، وبعد كده اقص الخيط وابتدي اشتغل وحدات تانية. وبنفس الطريقه ببتدي اكون بقى كل الوحدات بتاعتي لغايه ما اوصل لعدد الوحدات اللي انا حباها، ومع التشبيك طبعا بنكون المفرش. في النهايه ببتدي اشتغل بنفس الشكل الدائري اللي احنا هنشتغل بيه وحدتنا نفسها، وهوريكم مع بعض ازاي نشتغلها كلها مع بعض باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. ابتدي اكون 5 سلسله، بسيب مسافه بسيطه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه الف الخيط واسحب منها طرف الخيط، بشده بقى في عقده البدايه. في البدايه قلنا بنكون مع بعض 5 سلسله، بيكون معايا على الابره حلقه، بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5. خلصنا ال5، بسيب اخر 4 سلاسل وبروح لاول سلسله اشتغلتها في الفرونت لوب الحلقه الاماميه من السلسله. بدخل واخلي معايا خيط البداية على الابرة، اخفيه معايا وانا بشتغل، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. داخل الفراغ هبتدي اشتغل 8 غرزة حشو، هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل 8 غرزة حشو. السلسلة دي ارتفاع غرزة الحشو. ازاي بشتغلها بقى؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بنزل ما بلفش الخيط ولا حاجة على الابرة، اسحب الخيط واخرج كده معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين مع بعض كده. غرزة 2 3 4 5 6 7 8. كده خلصنا السطر الاول، وهو طبعا ايه بتكون المرحله رقم 2. المرحله الاولى هي كانت السلاسل والمنزلقه، المرحله الثانيه اللي هي بتكون السطر الاول زي ما احنا شايفين 8 غرزه حشو. فوق اول غرزه حشو عندي اهي تحت الضلعين الامامي والخلفي الفرونت لوب والباك لوب بعمل غرزات منزلقه، اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. كده قفلت السطر الاول. نبتدي تاني نرتفع سلسله واشتغل السطر التاني. السطر التاني بيختلفش كتير عن السطر الاول، هو 8 غرزة حشو، بس ما بين كل غرزة حشو وغرزة حشو باخد 5 سلسلة مسافة. فاول فراغ عندي فوق اول غرزة حشو بنزل تحت حرف الفي واشغل غرزة حشو واحدة، اخد 5 سلسلة 1 2 3 4 5، اروح لغرزة الحشو اللي بعدها واعمل فوقيها غرزة حشو 5 سلسلة 1 2 3 4 5 سلسلة، وبعد كده حشو على اللي بعدها، وهكذا 1 2 3 4 5 سلسلة حشو على الغرزة اللي بعدها، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 8 فراغات فيهم سلاسل زي ما احنا شايفين و8 غرزة حشو. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، اخر 5 سلسلة بروح اشبكهم فين؟ احنا كده كده خلاص الغرزة رقم 8 هي اللي احنا ايه بنكون اشتغلناها. الفراغ رقم 8 هو اللي بنكون اشتغلناه اول غرزة حشو، بروح فوقيها اقفل بغرزة منزلقة. اصبح معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 فراغات، كل فراغ مكون من 5 غرزة سلسلة، وطبعا تحتيهم بيكون عندي فيه 8 غرزة حشو زي ما احنا شايفين.
مش هتاخدوا بالكم طبعا لما اشتغلنا السطر التاني، هتبصوا تلاقوا ان هو فوق الحشو اللي في السطر الاول، فمش بيبان طبعا ان هما سطرين. ممكن تختصروا الخطوة دي في انكم ما تشتغلوش 8 حشو بس، فانتوا بتبتدوا تشتغلوا السطر الاول هو السطر اللي احنا اشتغلناه على سلاسل البداية. لو حابين تختصروا يعني وما تشتغلوش السطر الاول اللي هو بيكون 8 غرزة حشو. طيب في المرحلة دي هبتدي الف الخيط واسحب من الحلقة اللي عندي على الابرة، وبعد كده ببتدي هقص ايه الخيط. طبعا انتوا بتسيبوا حوالي 10 او 15 سنتي، نسيبهم علشان بعد كده نعمل بيهم ايه يا رندا؟ بإبرة التنظيف. بلضم الخيط دوت في إبرة التنظيف، وفي ظهر الشغل بروح مخيطة الخيط بتاعي ده في تحت الغرز من الخلف كده من تحت، وبعد كده ابتدي اقص الخيط الزيادة. تمام يا بنات، كده بتتكون عندي الزهرة الصغيرة دي. هبتدي بعمل ايه بعد كده؟ نبتدي بقى نشوف هنعمل ايه. بجيب خيط بعد ما انا قصيت طبعا، وابتدي اكون 13 سلسلة. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة واقفلها عقدة بداية. خيط البداية زي ما احنا شايفين اهو، بسحب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هبتدي اعد من ال 13 دول ايه 9، هسيبهم وابتدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واخر 4 غرز 1 2 3 4 بشتغل عليهم عمود بلفه. حابين طبعا ما تعدوش من اليمين، عدوا من اليسار 1 2 3 ورقم 4. ببتدي الف الخيط على الابره وابتدي اشتغل بغرزه العمود. ازاي بشتغل بغرزه العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين. هاجي هنا من اليسار بعد 1 2 3 رقم 4، بدخل باخد الحلقه الخلفيه الباك لوب من السلسله، اسحب الخيط واخرج من تحتها. عندك على الابره 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بسحب الخيط واخرج منهم. ال9 سلاسل دول هم السلاسل اللي انتوا شايفينها في الوحده اللي قدامنا دي. تمام. ابتدي تاني هلف الخيط، هدخل في السلسله اللي بعدها في الباك لوب في الحلقه الخلفيه اهي، هسحب الخيط وهخرج واكمل العمود بلفه. اسحب من حلقتين على الابره وارجع اسحب من حلقتين. العمود رقم 3 بلف الخيط على الابره بيكون معايا حلقه، بلف الخيط مره بيكون معايا كده حلقتين، بدخل فراغ رقم 3، هسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اتبقوا حلقتين بسحب الخيط واخرج منه. كده العمود رقم 3. العمود رقم، هاتوا بقى خيط ده هنا معايا في المكان ده، اسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اجيبه كده واسحب الخيط واخرج من حلقتين. في المرحله دي انا ممكن اقص الخيط ده عادي مفيش اي مشكله، انا بكون اشتغلت خلاص دخلته معايا داخل الشغل. طيب نجيبه الناحيه دي، نبتدي نشتغل سلسلتين واحد وارجع اجيبه الناحيه دي واشتغل كمان سلسله اهو. اجيبه الناحيه دي لو انا مش عايزه اقص الخيط خالص، وابتدي الف الخيط 1 2 لفه، وهنروح للوحده الاساسيه اللي احنا كنا شغالينها بتاعتنا، ومن تحت اي 5 سلاسل بنزل اهو في المنتصف، هسحب الخيط وهخرج معايا كده على الابره كام حلقه يا بنات؟ 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين، هسحب الخيط وهخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الخيط بقى اللي اتبقى عندك انت باي ولاعه تبتدي تحرقيه او تبتدي تقصيه بالمقص مفيش اي مشكله. سلسلتين كمان، 1 2، وهنبتدي الف شغلي كده واجيب ظهر الشغل. شايفين الاربع اعمده اللي انا كنت شغلاهم؟ من ظهر الشغل هلف الخيط على الابره وابتدي اشتغل فوق الاربع اعمده، 4 اعمده زيهم كده. ده اول عمود، بس انا في خلف الشغل كده يا بنات. 1 2 3 4. العمود رقم 4. طيب علشان اروح اشتغل على الاربع اعمده دول تاني هرتفع كام سلسله؟ احنا بنرتفع بس ايه، بصوا 4 مرات بيكونوا 9 سلاسل اللي هم 4 زوايا زي ما احنا شايفين. بقيه الاماكن بيكون عندي 1 2 3، ما بين كل 9 سلسله و9 سلسله بيكون في 3 فراغات فيهم 5 سلسله. من نفس المكان اللي انا فيه برتفع 1 2 3 4 5. هرجع تاني لوش الشغل. تمام. على الاربع اعمدة هم هبتدي اشتغل 4 اعمدة زيهم. 1 2 3
4. وصلنا لنهاية الخط بتاع الاربع اعمدة. هرتفع سلسلتين، 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل ده، والف الخيط على الابرة 1 2، وفي نفس الفراغ اللي اشتغلت فيه العمود باتنين لفة الاول هو هشتغل فيه عمود باتنين لفة تاني. يبقى كده الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. علشان ارجع تاني اشتغل على الاربعة عمود دول باخد سلسلتين مسافة، 1 2، لفي لظهر الشغل واشتغلي على الاربعة عمود، 4 عمود زيهم، 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. 4. خلصنا الاربعة عمود. قلنا ما بين كل 9 سلسلة و9 سلسلة باخد كام سلسلة؟ 5. دي اول مرة باخد 3 مرات 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. دي تاني مرة، فاضل لنا كده مرة يا بنات. وعلى بلف شغل طبعا للامام تاني، وعلى 4 عمود 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. طيب وصلنا هنا للمكان دوت، ده كده عمودين باتنين لف. كده فاضل لي التالت في نفس الفراغ اللي فوقيه 5 سلسلة دول. قبل ما بشتغل العمود باخد سلسلتين، 1 2، بلف الخيط 1 2 مرة على الابرة في نفس فراغي هو اللي اشتغلت فيه العمودين اللي قبله، بروح اشتغل اخر عمود باتنين لفة في نفس الفراغ، 1 2 3 مرات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين. قلنا قبل العمود فيه سلسلتين، بعد العمود فيه سلسلتين، 1 2، والف للظهر، وفوق الاربعة عمود 4 عمود زيهم بالظبط، 1 2 3 4. كده المكان دوت هنبتدي ناخد فيه كام سلسلة؟ 5 ولا 9؟ احنا قلنا ما بين كل 9 و9 في 3 فراغات فيهم 5 سلسلة. ده اول فراغ، تاني فراغ يعني اللي جاي هنا 1 2 3 4 5، وبتكون دي تالت مرة بشتغل فيها 5 سلسلة. تمام، 3 مرات بشتغل 5 سلسلة يا بنات. وهنا بعد منهم ببتدي اشتغل ال9 سلسلة، الف الشغل للوش واشتغل 4 عمود على 4 عمود، 1 2 3 4. ركزوا معايا بقى في النقطة دي. انا كده خلصت المرحلة اللي ببتدي اشتغل فيها ال3 عمود دول في الفراغ المكون من 5 سلسلة عندي تحت. مرة بشتغل على فراغ وبسيب الفراغ اللي بعده، وارجع اشتغل على فراغ واسيب اللي بعده، اشتغل على فراغ واسيب اللي بعده، اشتغل على فراغ واسيب الفراغ ده. تمام يا بنات؟ طيب علشان انا هسيب الفراغ اللي فيه 5 سلسلة اللي تحت دول مش هشتغل فيه، هعمل ايه؟ عايزة اشتغل انا طيب على 4 سلسلة، على 4 عمود بتوعي عفوا. برتفع بقى هنا 1 2 3، وبعتبر ال3 سلاسل دول اول عمود عندي في ال4 اللي تحت، والف الشغل الناحية التانية، واسيب طبعا اول فراغ اهو لاني فوقيه ال3 سلسلة دول اول عمود. اروح لتاني عمود واشتغل 1، يبقى ده رقم 2. تالت عمود اهو 3، اخر عمود عندي رقم 4. طب اول عمود يا رندا، بكرر تاني، اول عمود كان ال3 سلاسل اللي ارتفعناهم. طب هنا انا اشتغلت كام؟ دول 9 سلسلة، واخدت بعديهم 3 مرات 5 سلسلة، 1 2 3. يبقى هنا هبتدي تاني ارتفع 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لف شغلك للناحية التانية، وفوق ال4 عمود 4 عمود زيهم، 1 2 3 4، اللي هي طبعا تالت سلسلة ارتفاع عندي في اول عمود. طيب كده بعد ما خلصت الاربعة هتبصوا تلاقوا طبعا شايفين الشغل اهو بيبتدي ياخد الشكل الدائري او المربع بتاعنا. اسيب الفراغ ده وابتدي اخد سلسلتين، 1 2، الف الخيط على الابرة 1 2. تمام يا بنات؟ بسيب الفراغ اللي فيه 5 سلسلة ده واروح للي بعده اكون عمود ب2 لفة، وبيكون اول واحد من ال3، 1 2، الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات. احنا قلنا ان في كل فراغ بشتغل 1 2 3 عمود ب2 لفة. وطبعا عرفنا
ما بين كل عمود وعمود بيكون عندي المكان ده بشتغله ازاي، رايح جاي بشتغله ازاي. هتكرروا دوت لغاية ما يخلص معاكم التربيعة او الدوران بتاعي كله، واوصل تاني لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. هكرر الخطوة اللي احنا عملناها يا بنات مع بعض لغاية طبعا ما ببتدي هنا اكمل. انا كده اشتغلت عمود باتنين لفة، باخد سلسلتين واشتغل على الاربعة عمود، اربعة عمود، ارجع اخد 5 سلسلة وارجع 4 عمود، سلسلتين وننزل نعمل العمود باتنين لفة التاني، سلسلتين ونرجع 4 عمود، 5 سلسلة 4 عمود، نرجع سلسلتين نعمل العمود رقم 3 باتنين لفة، سلسلتين نعمل 4 عمود، وبعد كده 5 سلسلة ونعمل 4 عمود، وارجع بعد الاربعة عمود الاخيرة ارتفع 3 سلاسل في المكان دوت، برتفع 3 سلاسل وبعد كده بلف الناحية التانية واكمل 3 عمود على ال3 عمود اللي بعدهم، وبعديهم ببتدي اكرر تاني 9 سلسلة، وبنفس الخطوة هي ابتدي بقى الف الدوران بتاعي كله لغاية ما اوصل للمكان اللي ابتدينا منه. بكرر الخطوة بتاعتي زي ما شفناها مع بعض واحدة واحدة، وتركزوا في النقطة دي لان الوحدة زي ما احنا شايفينها هي عبارة عن ابتكار جديد، لكن بصراحة في النهاية تدينا شكل جميل جدا ومميز. يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وتكون اعجابكم. هكمل للنهاية وارجع لكم نكمل الاطار الاخير من المفرش، وطبعا لو في اي ملاحظات او اي استفسارات، لو عايزين ان انا اعيد مع بعض اي شرح قولوا لي، وانا طبعا على راسي من فوق من عينيا الاتنين. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين خلصت ال3 عمود دول بكل الخطوة بتاعتهم كلهم. في المرحلة دي طبعا انا لما بكمل الوحدة الاولى بكملها كلها زي ما اتفقنا مع بعض ان انا اكمل الوحدة بتاعتي كلها. طيب انا دلوقتي مش بكمل الوحدة الاولى، انا محتاجة ان انا ابتدي اشبك في الوحدة او الوحدات المقابلة ليه اللي انا هبتدي اشتغل. طيب هنا في المرحلة دي بعد ما اشتغلت اخر عمود باتنين لفة سلسلتين واشتغلت 4 عمود بلفة، هرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبر طبعا ده اول عمود بلف شغل الناحية التانية واكمل بقية الاربعة. اول فراغ ما بشتغلوش لان اشتغلت فوقيه 3 سلاسل. هبتدي 2 3 4. طيب هنا كنت بشتغل يا بنات بقى، دي بداية الخطوة الثالثة اللي هي 9 سلسلة. من ال9 سلسلة دول هشتغل 1 2 3 4 5. تمام. وهبتدي اجيب الوحدة المقابلة ليه اللي هشبك فيها، برفع خيطي لفوق وبجيب الوحدة التانية اهي من خلف الوحدة من تحت اهو، الخيط فوق الوحدتين، ده ظهر الوحدة اللي هي وشها الناحية التانية. هنا بنزل من تحت اهو السلاسل التسعة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا كده حلقتين على الابرة، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. ارتفعت من التسعة كام؟ ارتفعت من التسعة 5 سلسلة. هرتفع هنا وشبكت، هرجع ارتفع كمان 1 2 3 4 وهزود سلسلة كمان يعني 5. يعني لما باجي اشبك في الوحدات المقابلة ليا ببتدي ارتفع 10 سلسلة، بشتغل 5 منهم واشبك بغرزة حشو وارجع اشتغل 5 الباقيين. وبعد كده بتعملي ايه يا رندا؟ بروح تاني للاربعة عمود اشتغل عليهم 4 عمود بلفة، 1 2 3 وفوق السلسلة رقم 3 من العمود 4. طيب سلسلتين 1 2 وهرجع تاني بقى اكرر الخطوة بتاعتي. نجيب شغلنا اهو لتحت، بسيب فراغ فيه 5 سلسلة واروح للي بعده والف الخيط مرتين واشتغل بسيب فراغ واروح للي بعده اشتغل عمود باتنين لفة، وطبعا بفضل اشتغل في الفراغ ده لغاية ما يتكون عندي 3 عمود باتنين لفة. بعد ما خلصت العمود باخد سلسلتين 1 2، يعني قبل العمود سلسلتين وبعد العمود سلسلتين. لفي شغلك للخلف فوق الاربعة عمود بشتغل 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. خدنا ال9 سلسلة، واحنا قلنا طبعا في مكان التشبيك بنخليهم 10 سلسلة، بتكون عندنا فيه سلسلة اضافية دي عندنا احتياطي عشان بس توسع لي المكان ده شوية. طيب هنا ما بين كل 9 سلسلة و9 سلسلة في 3 مرات فيهم 5 سلسلة، يعني المرة دي هاخد 5 سلسلة. طيب من ال5 سلسلة اللي انا بشتغلهم دول هبتدي اشبك، فهاخد سلسلتين منهم بس، 1 2. هروح بقى للوحدة بتاعتي اللي انا بشبك فيها اهي، نعدل، ده وش وحدتي وده وش وحدتي الناحية التانية. باجي هنا عند ال5 سلاسل اللي هناك
بنزل من تحتهم، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم. خلصت التشبيك باخد سلسلتين كمان، 1 2. تمام. طيب انا هنا اشتغلت بدل ما اشتغل 5 سلسله اشتغلت سلسلتين، واشتغلت غرزه حشو واعتبرتها هي مكان السلسله رقم 3، وبعد كده اشتغلت سلسلتين كده ل5. لو عاوزين تكرروا نفس المساله هنا في المكان اللي هو بيكون فيه عندي 9 سلسله، مفيش مشكله انك هتشتغلي 4 سلسله حشو و4 سلسله كأنك كملتي ال9 مكان. لكن انا علشان دوت الاماكن اللي بتكون هي عندي في المنتصف كأنها هي الزوايا، دايما بزود سلسلة عشان اوسع مكان الزوايا. تمام. بعد كده اروح بقى اشتغل على 4 عمود، 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. خلصنا الاربعة عمود، سلسلتين، 1 2 2 لفة على الابرة في نفس الفراغ، هو العمود رقم 2 اللي هو ب2 لفة، وبعده باخد سلسلتين، 1 2. ارجع للظهر الخلف اهو واشتغل على 4 عمود، 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. هنا مكان 5 سلسلة، ده رقم ال5 سلسلة دي هتكون رقم 2. سلسلتين بعد لنفسي كده الوش اهو والوش الناحية التانية، واجي هنا دي السلاسل ال5 اللي ورا رقم 2، بنزل من تحتها اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين على الابرة، اسحب الخيط واخرج منهم، 1 2 سلسلة، ولف خيطك على الابرة وارجعي تاني لوحدتك اللي تشتغليها، ولا4 عمود فيهم 4 عمود، 1 2 3 4. سلسلتين، 1 2 لفتين على الابرة، برجع لفراغي هو اللي فيه 2 عمود ب2 لفة، وده تالت عمود يعني الفراغ دوت خلاص مش هشتغل فيه تاني. 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلتين، نرجع للخلف، 4 عمود على 4 عمود، 1 2 3 4. بناخد تالت مرة 5 سلسلة، يعني هنا دي مرة سلسلتين، نعدل شغلنا، ده الوش وده الوش اهو الناحية التانية، بنزل من تحت ال5 سلاسل اللي ورا واشبك بغرزة حشو وسلسلتين والف الخيط وارجع تاني فوق ال4 عمود، 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. انا كده اشتغلت ال3 عمود 1 2 3. طيب معنى كده ان مش بشتغل يعني عمود رابع، لا انا بشتغل 3 بس. طيب يبقى هنا وصلت لان انا خلصت العمود رقم 3، هرتفع هنا بقى 3 سلاسل، 1 2 3. ناخد بالنا دايما من النقطة دي، هنا برتفع 3 سلاسل والف شغل الناحية التانية، واعتبرنا ايه يا بنات ان ال3 سلاسل اول عمود، فمش هشتغل في الفراغ الاول، بروح للفراغ التاني وبكمل كده 2 عمود 3 عمود 4 عمود. طيب قلنا في المرحلة دي ببتدي اكون تاني ايه المكان اللي انا برتفع فيه 3 سلاسل وبعتبرهم عمود. اول ما بخلص بقى بعد ما بلف ال4 عمود دول برتفع 9 سلسلة. لكن هنا طالما ان انا بشبك واحدة في واحدة، انا لو وحدة الاولى عندي برتفع 9 سلسلة بس، لكن لو بشبك في وحدات تانية مقابلة فبرتفع 5، 1 2 3 4 5. اعدلي وحدتك بالشكل ده. من تحت ال9 سلاسل اللي في الخلف بعمل غرزة حشو واسحب الخيط واخرج من تحتها، معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج من تحتهم، بكرر تاني 1 2 3 4 5 والف الخيط على الابرة وعلى ال4 عمود، 4 عمود زيهم، 1 2 3. عندي العمود الاخير عبارة عن سلاسل، بعد 1 2 السلسلة رقم 3 باخد منها ضلعين واشتغل اخر عمود. طيب بصوا بقى، انا كده وحدتي اهي بدأت خلاص، وحدتي مفضلهاش غير خطوة واحدة بس، اللي هو هسيب طبعا الفراغ ده وابتدي اشتغل في الفراغ ده وبنسيب اللي بعده. هنا الدائرة بدأت تتكون معايا زي ما انتوا شايفين، وفي نفس الوقت وانا شغالة الدايرة بتاعتي
احنا شبكنا ايه؟ شبكنا 1 2 3 4 5 مرات في الوحدة. لما بكون عندي هنا وحدة تانية هنا بشبك هنا 1 2 3 4 وبنزل من تحت الفراغ اللي فيه اللي هو في المنتصف هنا ما بينهم، واعمل غرزة الحشو بتاعتي او بغرزة منزلق، مفيش اي مشكلة بنات. تمام. طيب في المرحلة دي انا هنا طبعا عرفنا بنشبك من هنا ازاي ومن هنا ازاي بنفس الطريقة. لما بتيجي بقى هنا في المكان دوت اهو عندك الوحدة اللي تحت بنشبك 1 2 3 4 وهنا رقم 5. رقم 5 دي بتكون فين؟ هوريكم. رقم 5 عندي هنا بيكون من تحت، مش من هنا ومش من هنا، لا من تحت غرزة الحشو دي. بنزل كده واسحب الخيط واخرج، وبعد كده ببتدي اشتغل غرزة الحشو بتاعتي. طيب بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هكمل بقى انا بنفس الطريقة، ان انا خلاص بعد كده ببتدي اكمل المكان ده بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الجزئية الاجزاء كلها اللي اشتغلناها، وارجع لكم نشوف لما بنيجي نشتغل الاطار الاخير على مفرشي ببتدي اشتغله ازاي. رجعت لكم كده تاني، وزي ما احنا شايفين في المرحلة دي بكون خلاص وصلت لنهاية السطر. طيب ازاي يا رندا نقدر نقفل الجزئية دي مع الجزئية دي؟ انا جيت هنا خلصت اخر حاجة اشتغلتها كانت ايه يا بنات؟ كانت ال3 سلاسل، وبعد كده لفيت الشغل واشتغلت ايه بقية ال4 عمود بلفة بتوعي. هنا المفروض ان انا برتفع 9 سلسلة، انا مش هرتفعهم لان بالتالي انا كده كده خلاص كنت مرتفعاهم اهم في بداية السطر. تمام. فببتدي اجيب الوحدة على الوحدة، انا اجيب بس ظهر الوحدة اهو، الوحدتين على بعض او الوحدة على يعني الجزء ده على الجزء ده، وابتدي انزل واشبك بغرزة، ارتفع بس سلسلة عشان اعرف اشتغل. اخد حلقة من هنا وحلقة من هنا واسحب بغرزة منزلقة كده واحد، والغرزة اللي بعدها حلقة من هنا وحلقة من هنا، باخد الحلقة واسحب بمنزلقة. بيكون عندي هنا باخد الحلقة طبعا الخلفية مع الحلقة اللي هي طبعا تعتبر دلوقتي امامي خلفي، وبعد كده باخد الخلفية اللي هناك، يعني خلفية من هنا على الخلفية من هنا، وبشتغل منزلقة. بسيب الحلقة الامامية واخد الخلفية الباكلوب، بسيب الحلقة الامامية برضك باخد الخلفية الباكلوب، اسحب الخيط واخرج بغرزة منزلقة. عندي 1 2 3 4 كده خلاص خلصنا الشغل بتاعنا. هبتدي برضك هاخد، بصوا هاخد من هنا كده ادخل مرة كمان، عشان دايما الحرف ده بيكون ايه مش مستوي ايه لو سبت المكان ده، واقفل بغرزة منزلقة وابتدي اسحب مسافة من الخيط، وببتدي ايه اقص الخيط بتاعي كده. خلاص المكان هنا عندي ده اتقفل كده. ده ظهر الشغل، وش الشغل بيكون اهو زي ما احنا شايفين، وبيتفرد معانا طبعا واحنا بعد ما نخلص ونكوي الشغل بتاعنا. خلاص كده الوحدات بتاعتي بتكون اكتملت. زي ما احنا شفنا هي قد ايه كلها على بعضها كده عبارة عن اختراع. اتمنى طبعا يكون سهل وبسيط عليكم. هي محتاجة تركيز لكن هي جميلة جدا، شغل محترفين، لكن تقدر البنات المبتدئات برضك انها تشتغل بكل بساطة وبكل سهولة. طيب تعالوا بقى لو انا كونت المفرش بتاعي كله وبعد كده عاوزة اشتغل الاطار الاخير بنفس الطريقة الجديدة اللي احنا شفناها مع بعض دي. نبتدي نقفل عقدة بداية، هتسيبه طبعا 10 سنتي او 15 سنتي من الخيط، وتبتدي العقدة بتاعتك. علشان ايه يا رندا؟ عشان خاطر الخيط اللي انت تقدري في النهاية تنضفي بيه يكون فيه مكان او مساحة كافية تقدري بإبرة التنظيف تشتغل. اشتغل تاني 13 سلسلة زي الطريقة اللي انا ابتديت بيها الجزء التاني من الوحدة بتاعتنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سلسلة. بلف الخيط على الإبرة، بروح ل 1 2 3 4 الحلقات الأولى أو 4 سلاسل الأولى، ببتدي أشتغل أهو 1 عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب يا رندا في المرحلة دي نبتدي نعمل ايه؟ هاخد سلسلتين 1 2 وهبتدي اروح فين؟ تعالوا شايفين بقى الوحدات عندي ايا كان عامة، تعالوا من الجانب ده على طول، من عند المكان اللي فيه برفع وحداتي لفوق، من المكان اللي فيه زاوية فيها 9 سلسلة، هبتدي اشتغل ايه؟ عمود ب2 لفة. في المكان ده بشتغل في كل زاوية 5 عمود ب2 لفة. يبقى كده ده اول عمود منهم، ده
واحد، مرتين، 3 مرات، بلف الخيط واخرج من الحلقات اللي عندي على الإبرة، سلسلتين، وببتدي الف الشغل بتاعي واروح على ال4 عمود، يعني قبل العمود في سلسلتين وبعد العمود في سلسلتين، واشتغل 4 عمود زيهم، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة. طيب في الوحدة الأساسية يا بنات بشتغل ايه؟ يعني مثلا 9 سلسلة وبعديهم 3 مرات 5 سلسلة، لا، في الإطار الأخير من المفرش كل السلاسل اللي بتاخديها موحدة 9 سلسلة، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة. هرجع تاني للوش هنا اهو، 4 عمود على 4 عمود، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة. بسم الله الرحمن الرحيم، 4. طيب وصلت تاني لنفس المكان عند الزاوية، اوكي، ابتدي اشتغل ازاي؟ سلسلتين، واحد، اتنين، واتنين لفة على الإبرة، وانزل تاني فوق ال9 سلسلة اللي تحت، واشتغل تاني عمود ب2 لفات كده، واحد، اتنين، 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلتين، وارجع تاني للأعمدة ال4، اشتغل أعمدة 4 كده، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 9 سلسلة، خلاص مفيش خمسات، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 5، هلف الناحية التانية، 4 عمود على 4 عمود، واحد، اتنين، تلاتة، 4، سلسلتين، واحد، اتنين، العمود رقم 3 ب2 لفة، لفتين، وبنزل عند ال9 سلسلة، العمود رقم 3، بقى كده ده واحد، اتنين، تلاتة، سلسلتين، ارجعي تاني، 4 عمود على 4 عمود من الخلف، قبل ما اروح اشتغل 4 عمود تانيين، 9 سلسلة، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 5، 6، 7، 8، 9. ارجعي للوجه تاني، وش الشغل، اشتغل 4 عمود على 4 عمود، واحد، اتنين، تلاتة، 4. هنا وصلنا للمكان اللي فيه الأعمدة ب2 لفة، سلسلتين قبل العمود، واحد، اتنين، لفة، 2، هنزل تاني الفراغي 9 سلسلة لتحت، واشتغل عمود ب2 لفة. ده رقم كام؟ رقم 4. فاضل لي كده عمود يا بنات، سلسلتين، وارجع تاني للمكان بتاعي، 4 عمود في ال4 عمود من الخلف، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 9 سلسلة، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 5، 6، 7، 8، 9. نرجع لوش الشغل تاني، 4 عمود على 4 عمود، واحد، اتنين، تلاتة، 4. كده فاضل لي اخر عمود، انا هنا واحد، اتنين، تلاتة، 4. احنا قلنا في الزوايا بنشتغل 5 عمود ب2 لفة، وطبعا ما بين كل عمود وعمود شفنا الخطوات اللي احنا رايحين جايين نعملها، واحد، اتنين سلسلة قبل العمود، بعد كده عمود ب2 لفة. خلصنا كده العمود الاخير، يبقى كده خلصت مكان الزاوية بتاعتي، سلسلتين، واروح اشتغل فين اهو، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 9 سلسلة، واحد، اتنين، تلاتة، 4، 5، 6، 7، 8، 9. ارجعي لوش الشغل الناحية التانية اهو، 4 عمود على 4 عمود، واحد، اتنين،
3 4. طيب نعدل بس الشغل، نشد كده شوية. انا طبعا بشتغل على ظهر الشغل، لكن في النهاية بعد الوش الشغل كده يا بنات. بصوا اماكن السلاسل التسعة دايما. هي السلاسل دي ضيقة ليه؟ احنا المفروض بنشتغلها 9، بس حاساها ضيقة شوية. لو انا اتلخبطت وما اشتغلتهمش 9، لا دايما انتوا اشتغلوها 9 يا بنات. اوكي. طيب هنا انا بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين، جبت الزاوية اشتغلت فيها 1 2 3 4 5 عمود بتن اللفة. وعلشان اشتغل ال5 عمود دول، طبعا احنا شفنا ابتدينا ازاي وتنينا رايحين جايين. في الحرف هنا بيكون سلاسل التسعة دايما، وعندي من الداخل بنشوف طبعا بنشتغل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هنبتدي دلوقتي. انا عايزة اروح اشتغل في الفراغ ده اهو، ده وده وده، وهرجع يقابلني هنا المكان بتاع الزوايا اللي في المنتصف دي. هنشوف برضك هنشتغل فيه ازاي. طيب دلوقتي وصلت للمكان هنا اهو. المفروض ان انا وصلت للجهة دي، يعني هشبك هنا خلاص. باخد سلسلتين، 1 2، وبنزل من تحت ال5 سلاسل اللي عندي من تحت، اسحب الخيط واخرج منهم ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. سلسلتين والف شغلي تاني الناحية التانية، وابتدي اشتغل على 4 عمود 4 عمود زيهم. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لف شغلك الناحية التانية على 4 عمود 4 عمود زيهم. 1 2 3 4. هنا وصلت لمكان التشبيك، سلسلتين وبنزل من تحت السلاسل ال5، اسحب بغرزة منزلقة او غرزة حشو. يعني انا لو منزلقة اسحب من هنا ومن هنا، وبعد كده بكمل سلسلتين تاني وارتفع واشتغل. طب يا رندا لو هشتغل بغرزة الحشو، هنزل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. تمام يا بنات. لكن علشان احنا شغالين بمنزلقة فهنكمل بمنزلقة اهو. منزلقة، سلسلتين، ارجع للوش هنا او للجهة التانية. 1 2 فوق ال4 عمود، 3 4 عمود زيه 4. علشان امشي من هنا لهنا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، والف شغل الناحية التانية وارجع اشتغل فوق ال4 عمود 4 عمود زيهم. 1 2. عفوا بس الكاميرا فصلت مني. بنبتدي نكمل زي ما احنا شايفين كده. عمود 2 3 4. احنا كده عندي فين؟ عند السلاسل اللي هي طبعا تالت مرة فيها 5 سلسلة. سلسلتين ونشبك من تحت السلاسل ال5 بمنزلقة في المنتصف، سلسلتين واجي هنا للجهة التانية من الشغل واشتغل فوق ال4 عمود 4 عمود. 1 2 3 4. قلنا دايما على الحافة 9 سلسلة او 5 سلسلة. لو مش حابين السلاسل طويلة كده هتخلوه 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ولف شغلك الناحية التانية واشتغلي على 4 عمود 4 عمود. 1 2 3 4. طيب هنا بقى وصلنا للمكان اللي هو عندي ايه يا بنات؟ شايفين؟ بصوا اهو. احنا كده هو ده ظهر الشغل، بس مش مشكلة هنعدل بعدين. وصلت لفين؟ وصلت لعندي للمكان اللي فيه الزوايا. اوكي زي ما احنا شايفين في المكان ده اهو. طيب هنبتدي نشتغل هنا ازاي؟ هل هنبتدي نشتغل على اساس ان هو زاوية؟ لا هو مش زاوية. هي صحيح زوايا في المربعات او الدوائر الداخلية، لكن هنا عندي وانا ماشيه خلاص بقى بقفل حافه المفرش، والمفرش ده ممكن يكون مفرش سفرة او شال مستطيل.
وممكن كمان يكون مفرش للسرير وتحت منه بطانه ستان بتكون في منتهى الجمال، او حتى كمان اللي هو القماش القطن بيكون حلو جدا وجميل. بنكمله بنفس الطريقه دي. هنكمل الجزء ده ازاي يا بنات؟ يلا بينا نشوف هنشتغل مع بعض ازاي. هنعمل المكان ده ازاي يا بنات؟ بعمله كأنه فيه ال5 سلسال، بس هتكون ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض ازاي. هبتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، وهروح لل9 سلسلة طبعا اللي عندي من هنا دول. هبتدي اعد 1 2 3 4، سلسلة رقم 4 هبتدي اشغل غرزة منزلق، بشبك بغرزة منزلق سلسلتين، وارجع الف الناحية التانية، و4 عمود بلفة. 1 2 3 4، 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لف شغلك 4 عمود على 4 عمود. 1 2 3 4. طيب جيت تاني للمكان ده اللي هو بيكون داخل الشغل، سلسلتين، وبننزل عند ال9 سلاسل التانيين. بصوا انا شبكت هنا في السلاسل ال9 دول، شبكت في رقم 4. هنا بردك بسيب المكان اللي هو في المنتصف، واجي في السلسلة اللي بعده اللي هي رقم 4. لو عديت من هنا 1 2 3 دي رقم 4 برضه، واشبك بغرزة منزلقة. يبقى شبكت في الزاوية دي في سلسلة رقم 4، في الزاوية دي في سلسلة رقم 4، سلسلتين، وارجع تاني للأعمدة من الخلف اشتغل 4 عمود. 1 2 3 4، 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وارجع تاني الناحية التانية، 4 عمود على 4 عمود. 1 2 3 4. طيب وصلت خلاص فين؟ انا كده خلاص عديت مكان الزاوية اهو، مكان الزوايا، بس اللي هو يعتبر عندي فين؟ في جانب الحافة بتاعة المفرش زي ما احنا شايفين. يبقى شبكت في الزاوية دي مرة، وشبكت في الزاوية دي مرة. اما ال4 زوايا في المفرش بتاعك كله، سواء هتعمليه بقى مربع مستطيل، ده على حسب تركيبة الوحدات بتاعتك. بتشتغلي في ال4 زوايا اللي على اليمين واليسار، وتحت على اليمين واليسار بتشتغلي 5 عمود ب2 لفة، بالطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده ببتدي اعمل ايه؟ ببتدي اشتغل سلسلتين، واعمل هنا منزلقة، وارجع سلسلتين، واروح اشتغل 4 عمود، 9 سلسلة 4 عمود، سلسلتين منزلقة في السلاسل ال5 اللي بعدهم، سلسلتين 4 عمود، 9 سلسلة 4 عمود، سلسلتين منزلقة، سلسلتين 4 عمود، 9 سلسلة 4 عمود، سلسلتين. وبعد كده بروح هنا عندي ال9 سلاسل دول بعتبرهم زاوية زيها زي الزاوية دي. انا طبعا شرحت لكم على قطعة ماكيت كده من وحدتين، لكن انتوا طبعا في النهاية بيكون عندكم وحدات كتير جدا في المكان ده. لو انا طبعا لسه عندي وحدات تانية جنب منها، فبشتغل هنا زي المكان ده بالظبط. اوكي يا بنات؟ بكمل بقى المفرش بتاعي بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية المربعات بتاعتي او الدوائر بتاعتي كلها، ولنهاية المفرش كمان. وبعد كده بعمل الاطار الاخير زي ما احنا شفنا، وبكمله بنفس الطريقة لغاية ما الف حوالين الاطار الاخير كله. دي كانت فكرة الوحدة بتاعتنا النهاردة. زي ما قلت لكم هي الوحدة كلها على بعضها، الوحدة والاطار الاخير الخاص بيها مجرد او عبارة عن اختراع، لكن شكلها جدا مميز، واتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.